بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 114 من مسيرة النبوية الشريفة على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنتكلم عن غزوة السويق. إيه اللي حصل في العام الثاني للهجرة وبعد غزوة بنو قينقاع زي ما الكتب بتقول في ذي الحجة من العام الهجري الثاني، إن أبو سفيان بن حرب عمل غارة على المدينة بهجوم خاطف عشان يجيب حق القرشيين اللي اتقتلوا، وطبعا عايز يعيد لقريش هيبتها بين العرب، وبيحسب نفسه هيهجم وإن الصحابة هيسكتوا له أو إن سيدنا عليه الصلاة والسلام هيسكت. خرج أبو سفيان ابن حرب للمدينة وهو يترأس 200 فارس من قريش، وطبعا عايز يعمل خساد للمسلمين، وخصوصا ان هو اقسم انه لن يمس رأسه ماء من جنابه الا لما يغزو المسلمين، ومتخيل ان هو هيقدر. المهم ان هو اتحرك لغاية ما وصل لبني النضير بالليل، ونزل وخبط على يحيى بن الأخطب، فمرضيش يفتح له الباب لان هم كانوا لسه خارجين من قتل كعب بن الأشرف، فكله خاف. فمشي وسابه وراح لواحد من سادة اليهود هو سلام بن مشكم، وعرف منه أخبار المسلمين، وده كان جريء ففتح له ودخله وقعد معاه وعرف أخبار المسلمين، وخلاه يتجسس ويعرف منه كل الأخبار عنهم، وكمان سأله عن الطرق المؤدية للمسلمين في نفس الوقت اللي يقدر يفلت منها في الوقت المناسب. بس لما يخسر المسلمين الأول اللي هو جاي خسره له، فراح هجم على منطقة اسمها العرض أو العرض، هي قريبة من المدينة على بعد 19 كيلو متر. حرق بيتين وعدد من النخيل وقتل مزارعين وفر هارب. وكده بقى ده اللي هو عمله. 200 بني آدم جاي ب 200 فارس، حرقوا بيتين وقتلوا 2 راجلين مزارعين، مش كمان فرسان، مش كمان مقاتلين. المهم خرج سيدنا عليه الصلاة والسلام بقوة خفيفة كده من المسلمين، استعمل على المدينة أبا لبابة بشير بن عبد المنذر، برضو استعمله في غزوة بنو قينقاع. وخرج سيدنا عليه الصلاة والسلام لأبو سفيان. طبعا كان أبو سفيان فر هارب وترك حمولات. هو لما أبو سفيان هجم وعمل العملة اللي عملها دي، عرف ان النبي عليه الصلاة والسلام خرج يطرده، فكانوا معاهم حمايل بقى المؤونة، معاهم شعير وقمح مطحون، فدي كانت متقلة طبعا القافلة بتاعتهم او المعسكر، هتبطئهم، فسابوها علشان يفروا بالخيول او بالجمال بسرعة، فسابوا الحمولات بتاعتهم دي وهربوا. فطبعا المسلمين راحوا عشان يحاربوهم، ما لقاهمش ولقوا الحاجة بتاعتهم خدوها ورجعوا للمدينة معاهم أرزاقهم. المسلمين طبعا ما خسروش أي خسائر غير المزارع وحليفه اللي قتلهم أبو سفيان وحرق شوية نخيل، إنما المشركين خسروا بس الحمولات بتاعتهم، لكن ما خسروش أي شخص منهم، وهم اللي كانوا سايبين الحمولات دي بنفسهم، ما مش اتخذت منهم عنوة، هم سابوها وهربوا. ودي كانت غزوة اللي بعد غزوة السويق اللي بعد بنو قينقاع. بعدها حصلت غزوة ذي أمر بعد شهر تقريبا، كده احنا في المحرم من السنة الثالثة هجري. وحصل تحالف ما بين واحدة من أكبر القبائل العربية اللي هي قبيلة بني محارب مع واحدة من أكبر أو أقوى قبائل اليهود وهي قبيلة بني ثعلبة. اتفقوا على مهاجمة المدينة، وسيدنا صلى الله عليه وسلم عرف بالكلام ده، عرف المعلومة دي، فجهز جيش من 450 مقاتل، ما بين مقاتل راكب ومترجل، واحد منهم اللي راكبين فرس ومنهم ماشيين على رجليهم. فخرج عشان خرج برا المدينة عشان يقابل التحالف ده اليهودي عربي اللي هم جايين يغزوا المدينة. فالنبي عليه الصلاة والسلام أراد أنه يقابلهم برا المدينة عشان يحمي الناس المسلمين اللي جوه المدينة، وعشان ما يحصلش ذعر ولا خوف للمسلمين،
وفي نفس الوقت بيوصل رسالة للقوات المتحالفة انه عليه الصلاة والسلام قادر انه يخرج لهم بره المدينة وقادر على حمايتها وحماية المسلمين. ودي كانت اكبر حملة عسكرية قادها النبي عليه الصلاة والسلام قبل معركة احد، قادها في المحرم سنة 3 هجرية. وزي ما قلنا ان سببها ان الاستخبارات بتاعة المدينة نقلت للنبي عليه الصلاة والسلام انه في جمع كبير من بني ثعلبة ومحاربين تجمعوا عايزين إغارة على أطراف المدينة. استخلف النبي عليه الصلاة والسلام على المدينة عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. وفي أثناء الطريق قبضوا على رجل بيقال له جبار من بني ثعلبة، اللي هم اليهود اللي داخلين في المعاهدة مع أو في التحالف مع القبيلة العربية الثانية. فالراجل ده أدخل على النبي عليه الصلاة والسلام، فالنبي دعاه للإسلام فأسلم، فضمه لسيدنا بلال وقال له علمه دينه يعني، وخلاه دليل لجيش المسلمين لأرض العدو. الأعداء لما سمعوا بقدوم جيش المدينة تفرقوا في رؤوس الجبال وهربوا. أما النبي عليه الصلاة والسلام وصل بجيشه لمكان تجمعهم اللي هو الماء المسمى بذي أمر، هم كانوا متجمعين عنده. لما عرفوا أن النبي خرج لهم هربوا، سابوا الماء وراحوا تفرقوا في رؤوس الجبال. فالنبي عليه الصلاة والسلام أقام في المكان ده طول شهر صفر من سنة 3 هجرية أو قريب من الشهر يعني، وعشان يوصل رسالة للأعراب إن المسلمين أقوياء وإن هم قاعدين أهو، واللي هيعدي هيشوفهم وهيعرف إن هم أقوياء وإن هم جيش وإن هم مش ما لا يستهان بيهم، وبالتالي يستولي عليهم الرعب والرهبة. فضل لغاية ما خلص الشهر ورجع للمدينة صلى الله عليه وسلم. من نتائج الغزوة دي إسلام واحد من سادات غطفان المطاعين وذوي الهيبة والنفوذ فيهم، في غطفان يعني، جراء عفو وصفح الرسول عليه الصلاة والسلام عنه. مين الراجل ده؟ دعثور بن الحارث. انطلق للرسول عليه الصلاة والسلام وهو قائم تحت الشجرة بينشر ثيابه كي تجف من المطر. يعني النبي عليه الصلاة والسلام تعرض للمطر فهدومه اتبلت فحطها على الشجرة، بينشرها على الشجرة عشان تنشف. فدعثور ده واقف ومعاه سيفه وعايز يموت النبي عليه الصلاة والسلام، بيقول له من يمنعك مني؟ فالنبي عليه الصلاة والسلام قال له الله يمنعني، ووقع السيف من دعثور. قيل في الكتب انه جبريل عليه السلام زقه فالسيف وقع من ايده. فالنبي عليه الصلاة والسلام اخذ السيف وقال له من يمنعك مني؟ فاجاب دعثور لا احد، ثم نطق بشهادة ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله. هو أسلم مش عشان هو تعرض للسيف وخايف للنبي يموته، لا، عشان النبي ما موتوش أصلا. هو بيقول له طبعا أهو دلوقتي أقدر أموتك، مين هيمنعك مني؟ مفيش حد، بس أنا مش هموتك. فطبعا ليه بقى هو أسلم؟ ليه بقى كمان؟ إنه من عادات الملوك والأمراء في الوقت ده إنه ما يعفوش عن حد وقف حامل السيف قصاده. يعني هو دلوقتي سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام في مكان إيه؟ ملك أو أمير، رئيس الدولة، الأمير، الملك، السلطان. فالمفروض إن هم لو حد تعرض للملك أو للسلطان أو للأمير بتاعهم في الوقت ده ما فيش حاجة اسمها يعفو عنه، خلاص بتطير رقبته أيا كان، لو ابنه هيطير رقبته. فده يبقى ده معنى كده إن ده مش ملك ولا رئيس ولا ده رسول. فهو فاهم ان ده رسول، عشان كده اسلم، مش عشان هو كان هيموت ولا عشان هو لا، عشان هو اتعافى عنه. ففهم انه فعلا ده مش حد جاي للسلطان يعني. فالمهم هنا بيقول ايه بقى في الكتاب؟ بيقول الواقعة دي ومن هذه الواقعة استشفت القبائل العربية أن محمدا مرسل من عند الله، إذ ليس من عادات الملوك والأمراء العفو عن من وقف حاملا السيف يريد النيل منهم، إلى جانب عصمة الله له من الشر والأذى، لأن ربنا حماه من دعثور ده ومسك السيف. كما أن هذه الغزوة أسهمت في تقوية جيش المسلمين وتدريبه كي يقوى على مواجهات أشد في الأيام والسنوات اللاحقة. كمل الحلقة الجاية بإذن الله.